واش الدراري، مساء الخير على جميع خوتي كاملين، الصغار والكبار. كتقولوا لنا شنو كنديروا هنا؟ هنا حنا دابا فينا بلاصه؟ حنا في عين السبع. في عين السبع، في عكاشة بالضبط. ما بغيناش نجيو لها من الباب الخلفي، من الباب القدامي، حيت كاينين رجال الامن وما زعما غير احتراما لهم. حنا ما شديناش الحور، ما شدينا غير الكاريطه باش نعاودوا لكم، حيت ملي كتكون حدا البلاصة اللي كنتي فيها ودوزتي فيها الميحان، الالهام تيطيح، كتبقى تفكر كل شيء بحال انت عاد كنتي تما. خويا صمد، دابا غنهضر اليوم، انا اللي غندير المقدمه. صمد تبارك الله من الدراري الخصمان وفي شكل. المهم صمد في هذا ال motif اللي خدا ديال 30 عام الحبس، صمد راه باقي صغير، 21 عام ديال الحبس، 21 عام ديال في عمره، وباقي ما غيسمعش، باقي ما غتجيش له ديك 30 عام. هنا غيسمع 30 عام، هنا ما غيبقى فاهم والو، غضرو الضرسه، صباعو غيضرو، الشوك غينوض ليه من راسو، الحلاق، من اي لعبه ناضت فيه مرض. 30 سنة. المهم في هاد 30 سنة سلم امره الله، ياك اخي صمد؟ قلتي ربي ولله في خلقه شؤون، ربي بغاني هكا، كون بغى ربي يفكني من هذه المحنة كون فكني منها. ربي ابتلاء من عند الله، بحال المرض، بحال السجن، بحال اي حاجة. صمد سلم امر الله وقال والله تندوز حبسي وان شاء الله غيكون خير، يكون الخير ان شاء الله. وصمد بقى صمد مني بدا تيضرب في الحبس، قال دابا انايا الا ما كنتش بحال هاد الناس واعرين، بلا ما نجبدوا السميات ديالهم، بنادم تيطيح، بنادم تيبيع الحشيش، بنادم تيطايح، بنادم محرر الخطوط تقاطع سميتو، وما عندوش الحبس بزاف، عنده 5 سنين، 3 سنين، 10 سنين كاع، وسيد تيتبان له 30 سنة، عنده 10 في 10 في 10، راه في هاد 10 واش قال عرفتي اش غدير؟ شنو غندير؟ اللي ليها ليها، دخل على الحشيش، دخل على التقطاع، دخل مع موالي الوقت الحرب، القتال، يكلا كلشي، ودخل عليها. نعاودوا لهم حنا كاع واحد هي انا جايك، ودخل عليها ولا صمد واعر ومحيح وما تيتعداش وخصيم خصيم. المهم صمد هنايا دابا كلشي تيبان له صمد باقي صغير ومحيح، اول شده ولكن جايبها مع الهوده، ما كاين الله يدير لك شي تاول خير اخويا. ما تلقى بنادم ما يقول لك ديك الله يدير لك شي خير تيعنقك، تقول صافي غنبقى بوحدي هنايا. كلشي بنادم تيخرج، وهي هذيك بقى داخل عليها. غتمشي ليا دابا للسيلون فين عركات عندك 17. يا الباطمه اللي راهي، راهي الباطمه جناح ياش؟ جناح 4. جناح 4 فين كنت في troisième؟ troisième cellule 12 ضربت فيه شي لعيبات، cellule 9 الخليل شاد ماشي مشكل، cellule 9، ولكن داك cellule 2 ضربت فيه شي 3 سنين. وهذاك cellule 2 كان واحد النهار وقع لي واحد ال décalage مع واحد خونا. خرجونا من الوقت باش يقول لي صافي قلب دوز صافي، فهمتي؟ نساويوها. دابا انا من خرجت دوروك مع الدورة، دوروني دوك اللي معايا في ال chambre مشاو ليا البلاصم وجبدوا جنويه، هذيك الجنويه اللي جبدوها مشاو قالوا لهم الوقت تخينا راه عنده روح وهادي وراه تيخلعنا في ال cellule وراه ما كاين والو، من هذا راه كلشي كنت معامل معاه. ولكن ملي تجبدات 17 المدير حارف امره، حتى راه تخلع على ما هي الصلاخيه، ما هي بوطلع. يلاه جا واحد المدير، يلاه جا واحد المدير، يلاه تيتقاد الحبس. صافي جا المدير تمانيط هذاك الشيء، قرعوا لي راسي، قال لي شوف الجنوي منين جبتي؟ لي الموظف، جمع الموظفين كاملين، قال لي تيري في واحد، قال لي جمع جبد لي الموظف اللي جاب لك الجنويه وسير مشيني ما شفتك. ها هما حداك تيري. قتلوني قلت لي صافي حبس انا غادي نقول لك شكون باش تبرد شوية. تنفس. وانا نقول ليه وصافي انا نقول لك زعما وما دير. قال لي صافي راه انت اللي جبتيها، راه انت اللي جبتيها ليا، ما عقلتيش. طيح طيح طيح. هات شوف شو مسكين، شوف هذا لا trace، ولكن حنا مسامحين ليهم. الله يسامح، الله يسامح لكم الدنيا واخره. تحت بلاش نوريوها. سير اخويا صام، ما عليناش. انت ملي كتشدني وملي كتقول له نقول لك، وكتقول له راه انت ما بقيتيش عاقل، انت ما بقيتيش عاقل. طيح. ناكل في العصا شي 7 الصباح، وديك 7 الصباح هزوني داوني للكاش واحسن نحسه في العالم. ما تقلبتيش، لا تحط بحال شي صافي، بحال شي sac حطيتيه تما راه هو تما صافي. مع ديك العشية جابونا طلعونا عند المدير، طاق menottes بطيح طور، فهمتيني؟ ما تهضرش، تبغى تهضر ولا وباقي باقي جاري معاك، باقي خصك تقول ليه الجنويه ديال من والو. قول لي الجنويه، ما قول لي الجنويه، قول لي الجنويه، قلت لي والو. قلت لي راه انت اللي شتي الساد راه ما بقيتيش عاقل. واش مسطي دابا حتى هذيك شي شمتها المدير ملي تقول بحال ما تيعرفك الرجل، تيعرفك ناضي، تيعرفك الرجل، تيقول هذا ما بغاش يدبر. صافي داروا معايا مزيان، عطاوني 45 يوم ديال الكاش وضربت هذيك 45 كاملة. ضربتها كاملة. فين ضربتيها؟ جناح الساق. جناح الساق طلبه 7 هو الطلبة. لا جناح الساق طلبه هو 7. سير. ضربت جناح الساق تمايا. صافي كلشي مال الوقت يتعاملوا معايا. تيجي عندك العزلة. خاصك شي حاجة، جابوا لي غير التليفون كلشي حضر عندي. وشدوا لي كلشي ال saisie. وجابوه. مشى هذاك الشيء. وداك الشيء حضر عاوتاني. من تم منو فيهم؟ شي 5 المليون ولا 6 المليون ديال المانط، من المانط، من السلعة، من كارو. ولا بلاتي، راه بنادم بغى يسمع 5 المليون تسحب له حنا تنقنطروا عليه. لا. بلاتي والله القسم، شاد عبد المودني بعدا دابا مازال خويا صمد كانت عنده 30 عام. مازال راه ما بغاش لا غتقول لهم كل شيء الناس باش يعرفوا صمد، خاصك تقول لهم كل شيء. دابا انا راه يشوفني بنادم يقول بس دابا انا راه ماشي قبيح ولا شي حاجة، راه جابت لي الوقت. انا ضعيف، انا ماشي انا اي واحد تنتعامل معاه مزيان. انا شو صمد باب الله كاع الدراري كانوا معايا ولاد باب الله. شتك وبدون مجاملة وبدون حتى حاجة. ولاد باب الله تنتعامل معاهم مزيان، انا ما تنحمش بنادم يقطع القنبه، يكون يزعم. لا قطع القنبه تتقطع مع القنانه صافي، كما باللغة ديال الحبس ديالنا صافي، ما تزعمش، ما تنقصش الشطر صافي. جيني زوين ديني كامل، سطيله كريدي اللي بغيتي، قباحه ما غدي حتى شي حاجة وحتى غيمشي لك ديال. لا بغيتي تبان قبيح. شي صمد كما قلت لكم انا كانت عندي 4 سنين ديال الحبس وما كنزورش، غير 4 سنين كما قلت لكم. وتحية الدراري ولاد درب سلطان، واحد tout le monde، طان درب سلطان، درب فقاره، درب فقاره كاع درب الشرفة، ياك درب الشرفة تما. حتى الدراري تما فاش وقع هذاك المشكل بدا نتعامل معاك، صيفط لك الكاش، صيفط لك السطيله، لا اي حاجة بغيتيها توصل، مخدومة اللي بغيتيها توصل، بغيتي الروزينه باش تنعس اللي بغيتي. حنا دوزنا دوك مع دوك الخصم. يخلص موظف كاع ويخليه يدوز من ديك الكروه ويكفتها الحوت كلشي اللي بغيت، وممنوع داكشي. هذا الشيء هذا اللي كيهضر عليه ممنوع. هما علاش كيدوك الكاش تاديبي، تاكل الصوبه والكارو ما غتكميش باش مرة اخرى ما تعاودش ترجع. تبقى شاد التليفون في الكاش وكاع ما تقع. كما قلت لكم انا كنت راه عندي 4 سنين الحبس وما عنديش الحبس بزاف والله العظيم. الا حسبت واحد النهار 3 المليون و192 الف ريال فلوس واحد العيب والله خويا. شوف ما كثرت الهضرة بقيت تنهضر، فكرتيني بواحد الحاجة اللي كنخليوها في الفيديو ديالها بوحدها وبوحده والله العظيم. الى 4 المليون قل شي حاجة، واكش غنحماق مع واكل كاينه بزاف. تنقول ليه بوق نادم، تنقول ليه حسبناها فريد 33 مرة. تنقول له اجي وقرصني من فخدي، تيقرصني من les mollets الراق ما عمري قلت لك داك ال manteau كنشدو مشتت على برا. مليون مشات، مليون ونص. كتدخل عندي لا فاي السيلون كتجبد 15 مليون ديال الفلوس، 15 صمه كتجبد 15 مليون la faille. هذا تلقى عندو 100,000، هذا مليون، هذا تيجيو حتى لعندي تيجبدو الداخل، تيجبدوها صافي دي النص وخليه النص. المهم دي النص وحط لي النص في الكانتينه. لا ما كانتش كانتينه ديك الساعة، ما كانش كانتينه كاع، ما كنا عندنا هذيك العقل ديال الكانتينه. فهمتك، دي النص وجيب لي النص صافي. تضربهم ما كاينش باش غدير بهم، تخرجهم برا. تضربهم تما، تلبس مزيان، السبرديلات، الطيارات، الخواتم، النقرات، الذهب، مول الوقت واكل. دابا هذا في هذا الوقيت دابا اي واحد تيكون بحال صمد مول الوقت، ماشي كاع موالين الوقت، كاينين شي موالين الوقت. لا واخا تكون تتبيع الكوكايين لداخل، الا كان شاد لا قال لك ادخل يموت معاك، يمشي معاك يمشي معاك فين ما بغيتي. ادخل، تعطيني شي حاجة تنجيب لك شي حاجة، ادخل، خاصك تدخل. كاينين بحال هادو ما كيشدوش، معاك يتم جاي، تيبان لك كاع دوك المسامر ودوك العياق، تيقول له تفو حاشاكم اخويا، هذا شكون اللي عاوتاني جابو، يلا في حالاتك. وتيق بيا انا كاع دوك المكاربه ديالهم موالين الوقت ما كان حتى واحد يقدر يهضر معايا، ماشي بالقباحه ولا بالرجوله. تيشوفك تيعرفك ظريف وتسير سلت، حيد حديه من هنا جناح ورجع واحد شوية، ما تبقاش تدور حداه، او ديك الساعة دور في خاطرك. سير مع بنادم اي لعبه. سمعتي 15 صمه، ياك انا غادا هذه عكاشة اكبر حبس في الافريقيا مساحة، باطيمات، الباطيمات بزاف، جناح 1 2 3 4 5 6 7 8 حي النساء، قرب يولي 11 quartier فيها، وكل quartier فيه ال rez-de-chaussée، ال premier، deuxième، troisième، quatrième، 5 طبقات، يعني الالاف ديال عباد الله والاطنان. ولا ال grillage ولا. اذا احنا في حبسنا ماشي كبير، ماشي كبير سلا، وفيه الملايين وفيه الفلوس، والوقت واكل اللي قاطع يدو من رحمه الله، مال الوقت اللي شاد كاملين تنهضروا عليهم راه شدوا كاملين la retraite كلهم. دابا راه 20 عام كنعاودوا على دابا هادشي. راه هادوك دابا راه الموظفين، دابا الدراري، دابا les jeunes اللي طالعين دابا كلهم باقيين صغار. ما كاين اللي تيشدهم تعرف الخدمه. زادوهم والبوليس في الخلصة. زادوهم. علاش البوليس زادوا. خدام؟ حتى الوقيته كان حتى ال salaire ديالهم شي 30,000. تيقولوا غنمغط انا نكمش شويه. لا لا. ثاني تيشد 100,000، 120,000. 140 ومليون. على حسب السلم. صافي، تجي تخلص مزيان، اش غتعطيه؟ سير هذاك الشيء تعطي ليه، سير. كولو. كولو. عاد الادارة كتعطيهم بريمات. هذا بريمات، هذا باش كان شي la faille شي كذا. سمعتي؟ تتقيد. اذا عكاشة كبيره، عكاشة كبيرة فيها جميع الاجناس، اللي لاباس عليه، اللي كبر من اللي لاباس عليه، خوه اللي لاباس عليه، اللي تحت، كاع الناس عندها العاقه. وار لي الاوباش، les Indiens، les AWACS بزاف. يعني عكاشة هاد الوقيته اللي كنلقاو عنده 17 vrai كاينين الصلاخيات هاد الوقيته. ويا هذا شكون اللي عاوتاني جابو؟ يلا في حالات. وتيق بيا انا كاع دوك المكاربه ديالهم موالين الوقت ما كان حتى واحد يقدر يهضر معايا، ماشي بالقباحه ولا بالرجوله. بالرجل، تيشوفك تيعرفك تيقول لك ظريف سير سلت. حيد سير حدية من شي هنا. جناح ورجع واحد شويه. ما تبقاش تدور حداه. حداه. او ديك الساعة دور في خاطرك. سير مع بنادم اي لعبه تعمل. سمعتي؟ 15 صمه ياك. انا غادا هادي راه هادي عكاشه، عكاشة اكبر حبس في الافريقيا مساحة، باطيمات، الباطيمات بزاف، جناح واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، حي النساء، قرب يولي 11 quartier فيها، وكل quartier فيه ال rez-de-chaussée، ال premier، deuxième، troisième، quatrième، خمسة طبقات، يعني الالاف ديال عباد الله والاطنان. قادوها ولا ال grillage. ولا ال grillage. ولا اذا احنا في حبسنا ماشي كبير، ماشي كبير سلا، وفيه الملايين وفيه الفلوس، والوقت واكل اللي قاطع يدو من رحمه الله، مال الوقت اللي شاد. شادو كاملين تنهضروا عليهم راه شدوا كاملين la retraite. كلهم. دابا راه 20 عام كنعاودوا على دابا هادشي. راه هادوك دابا راه الموظفين، دابا الدراري، دابا les jeunes اللي طالعين دابا كلهم باقيين صغار. ما كاين اللي تيشدهم تعرف الخدمه. زادوهم والبوليس في الخلصة. زادوهم. علاش وشي البوليس زادت. خدام؟ حتى الوقيته كان حتى ال salaire ديالهم شي 30,000. تيقولوا غنمغط انا نكمش شويه. لا لا. ثاني تيشد 100,000، 120,000. 140 ومليون. على حسب السلم. صافي، تجي تخلص مزيان، اش غتعطيه؟ سير هذاك الشيء تعطي ليه، سير. كولو. كولو. عاد الادارة كتعطيهم بريمات. هذا بريمات، هذا باش كان شي la faille شي كذا. سمعتي؟ تتقيد. اذا عكاشة كبيره، عكاشة كبيرة فيها جميع الاجناس، اللي لاباس عليه، اللي كبر من اللي لاباس عليه، خوه اللي لاباس عليه، اللي تحت، كاع الناس عندها العاقه. وار لي الاوباش، les Indiens، les AWACS بزاف. يعني عكاشة هاد الوقيته اللي كنلقاو عنده 17 vrai كاينين الصلاخيات هاد الوقيته. راه كتسمع باقا الكلمة ديال الجاوي كتسمع في عكاشه، باقا الكلمة ديال حسن الجاوي كتسمع في عكاشه. وحسن الجاوي راه من الخصمان ومن الناس اللي دخلنا سمعنا عليهم اخاي. الجوانب ما عليناش، خلي هذاك الموضوع اخر. تت عاوتاني راه داك ولد بلادك ومدوز معاك وتعرف الرجل. صحابي ولاد اختو كاع الدراري تنعرفهم انا، كاع الدراري ولاد سباته. حيت بلا ما نجبدوا السميات ديالهم، كاع الدراري ولاد القيصريه صحابي. حيت هو اخر لاين اكتشفتو فيه من المحمدية داو la centrale. من المحمدية كان في المحمديه. مول البرقي، مول البرقي جابوه تولي، الله يطلق سراح جميع. لا هادي اللي شفتو فيها 2004، 2005، 2005، 2006. هنا غادي يمشي من المحمدية غتدخل علو. عرفتي علاش غادي يدخلوا عليه؟ قبل البروطو مشاو البروطو. لا لا لا، على هادي وعلى واحد اخر، على لقاو واحد. بلا ما ندخلوا. بلا ما ندخلوا، صافي، بلا ما ندخلوا في هذا الشيء. المهم عقل عليا هاد الوقيته فين، عقل على هاد اللقطة صافي، عقل عليها باش نحيدوها كاع. المهم لقيت الخصمان ولقيت الناس واعرين. المهم ما عليناش، هاد الوقيته اللي كيهضر فيها ديال 15 مليون 20 كاينه. سمعتوا واحد الفيديو هضر السلاوي اسمه محمد، واحد الفيديو هضر على واحد ال montant د الفلوس، داك ال montant د الفلوس كاين، والله حتى كاين داك ال montant. راه واحد النهار، اسمح لي لا قاطعت، كنت خارج بالليل تندور بالليل، ديك الساعة الا بغيتي تخرج بالليل تخرج. وكانوا تي الشنابر فيهم القمر. انا ما تنعرفش نقمر. عندي 20,000. دخلت خرجت معايا 8 مليون. يلا والله تتخرج. الشاف هو اللي كيتكامش مع البا، كيف باغي تقمر كتعيط له كتقول له دخلني السيلون فلان فلاني 200. ما تنعرفش. انا ودخلتي. انا تنقول ليه هادي تخرج لي، هادي ما بغاش تعطي حتى الدري اللي شد لي. هو تيدق وانت كتزايد. انا تناخذ الفلوس. 8 تصمر. ما شديتش كاع كارطه في يدي، تنشدها في الفلوس. 8 مليون ضربتها تحت مني وخرجت وما كان ذهبيه. شي حاجة تسطيها. ما كانت. وهذا هادشي. ما كان هذيك الوقيته راه كدير شي 3000 درهم، 4000 درهم. 3 boutons ايروني. هذيك الساعة يلاه تلاحت الذهبيه. دابا ماشي هادو، شحال هادي. يا الصوات بصح. يا طابلو. وانا غنرغبك واحد الرغيبه. مرحبا. غنرغبك رغيبه. هذيك التصويره، التصويره اللي مصوره خويا صماد في السجن على الكريه ولا في السروال جين ودايرها، انا بغيتك هذيك التصويره هي اللي غتحط في هذا الفيديو هذا. ودابا حنا قلناها بصوت مرتفع، بغيناها تحط في هذا الفيديو هذا. بغيتك اخويا تحطها اخي صمد. طالب لي في الباياس. لا البايص الحلقة الجاية ديك ديال البايص غنعاودوا، حيت البايص فيه الفلوس، نعاودوا على دوك الفلوس مالها. صافي بغيتك تحط لهم ديك التصويره، راه باقي غنقولوا شحال من دقيقة اخويا صلاح؟ 13 باقي غنقولوا. المهم دابا حنا غادي نقطعوا لكم هنا وغنمشيو لواحد البلاصة وغنكملوا لكم الاجواء. تحياتي لكم خويا. الله يسخر لكم الامور. صلاح شي كلمة من عندك؟ والله يجعلها تكون مغفرة. دابا صلاح تيصورنا مسكين وبقى فيه الحال، تيسمع وتيشوف. هادشي دوزناه. ملي كتشوف واحد المحيا ديالو باينة على وجهه، ما ماشي ديال هادشي. وقال لك انا راه ظريف. شوف هذه غير كما كنقولوا. والله حتى دابا انت كاع مشيتي للدرب كامل كلشي كلشي. كلشي اخويا. أنا صافي. في أي بلاصة تمشي. في اي بلاصة تمشي كلشي عزيز على الدراري. ما انا ماشي انا ما وعديش، ما عمرني تعديت. صافي انا ما نحملش اللي تعدى عليا. صمد message غوسي راه سيماهم على وجوههم. انا ما نتعدى عليك، ما نظلمني ما نظلمك. بغيتي تجينا بكلمه زوينة مسكين ديني خويا كامل. صالح. كما غنزيد نقول الاخوان، البارح ناقشت مع خويا عبد الصمد على ودات زعما كاين تدريويش وكتاب عليك المكتب، علاش زعما وصلتي لهاد الحالة ديال انك ضربتي يدك ودرتي هاد الوشام؟ قال لي خويا انا راه ملي دخل هو مثلا مظلوم ولا كذا، واخا انسان داخل مظلوم ما خداش حقوق ديالو، ما خداش الواجب، يعني مضطر مجبر اخاك لا بطل، مضطر انك دير هادشي الا بغيتي الا بغيتي دير بلاصتك. الناس ما راعاتش ليه لديك 30 عام ويديروا بحسابه والو، دار بحال مسجون عادي بحال هذا اضطر. اسمع يا صلاح، اقسم بالله العظيم لا كان تقدار هذيك الوقت، حيت كان عندك الحبس بزاف. والله الا كان تقدار، ولكن التقدار فيه وفيه. ولكن ملي تدخل لعالم البزنس وعالم القباحه تما كيولي الاحترام دابا بصح. تولي تيبغي يقدرك بنادم. ولكن انت تتوري تتصدموا، تتولي هذاك الشيء ديال الحقيقة تيشوف الحقيقة ديك الساعة اخوك باقي الليغا وباقي l'entraînement باقي هذاك الشيء تبارك الله. دس وهذيك راه وكنت تنضارب انا، اقسم بالله العظيم لا كنت تنضارب 50 ضربه في النهار. والله ما سخيت انا بصالح بصماد، والله ما سخيت 50 به، طايفة في النهار. والله ما سخيت به. هذا في ال cour، بعدا في ال cour شي 30 مضاربة، يلا فرام عاد وباقي باغي تضرباش الجهد. وترى مضارب وتدار تفرشخ حتى هو وتتسامح حتى هو. وحده اخرى راه وتتشوف تنسالي تنطلقوا عندنا الروبيني تداوش قلبوا تداوش ما صحاب بارد. وليتو شوية لعبوا الزن وشوية لعبوا شي لعيبة اخرى زعما. وصافي وحنا طالعين بخير. صافي ولينا صحاب بخير. حاجة وحده عقلتي الصوبه فين كتتحط العذاب هنا الشديد، تحطها في ال cour هنا العذاب الشديد. ولكن كان الخير موجود، كان الخير. شكون غياكلها؟ الصوبه كتحط في ال cour هي والخبز وفورورو والسونطورو، راه كتهبط بال cinquième. باش بقى دابا في الحبس خويا. ما بقات العصا وبقى العذاب وبقى كيعطيو 30 عام 20 عام ما قاتل ما ضيق عام مستديمه ما والو. واحد ال message اخوتي، هادشي كاع اللي هضرنا فيه ما منه والو. وساله. المهم خوتي حنا بغينا نوصل لكم واحد ال message، يعني بنادم ما يتقولبش، بنادم يتهلا في راسو، يتهلا في راس صحته، ويبعد من البلية، يدير شي حاجة نقية، بنادم يبقى زوين. هذا هو ال message ديالو، بنادم يتهلا في والديه. وتحياتي لكم. انا جاي شي حاجة قاصحة، انا جاي. ما كاين ماشي تلقى قرصيك طوبيس، غتلقى شي حاجة مساكين تيصيفطك صافي، تيقول لك سير انت بقيتي تما وانت ما قاتلش، فما بالك الله يسر لا مشيتي تا الحياة قصيرة. profiter اخويا نقول لك هذه صمد انا مزاوي ملي كنت نقول لهم الحياة قصيرة ما كيفهمونيش، الحياة قصيرة ما كيفهمونيش الدراري الصغار. كتعدي 21 عام خرج في عمري 41 عام. صافي الدراري الحياة قصيرة، باقي صمد هو 40 عام جاب الله. حنا بقينا مهلين في ريوسنا وكذا، راه تنشوف شي دراري عندهم 30 ماشي مهلي في راسك انت ولد الناس وما كتعداش. تيبان لك بنادم مسكين شرف طاح، يعني بنادم من المخدرات الحمد لله ونشكروا خا كتب عنا ربي هاد المكتوب، الحمد لله وشاكرين الحمد لله. اي حاجة فيها خير، بنادم يتعلم الصبر وبنادم ما يصبر، بنادم لا ما جابش الله اليوم غدا يجيب الله. صبر ولبس لبس قدك يواتيك. وصلوا لهم هاد الفكرة. تحياتي خويا ديال الجنويه راه ما بقاوش يمشيو يشدوك دابا، راه ولا ال pistolet خدام والقرطاس وشوف وحامل السلاح بدون مبرر عامين. عرفتي لقاو عندك الكبيرة تيعطيك 5 سنين، ولا كنتي اول شده كيعطيك 3 سنين، عامين ونص يخليك لاصق في الستينات. انت غا هاز جنويه بغيتي تدور مع الدورة تعيق على صحابك. profiter في الحياة، الحياة قصيرة خويا. راه ضربت 19 سنة، انا ضربت 20 عام مفرتكه الله يدير شي تاويل. يعني. صمد راه كيقول لكم هادشي للعبره فقط، واللي بغى يتصنت لينا ويشوف هاد الاجواء ديال الحبس، 15 مليون 17 جنويه القتالي كاين. انا غنقول لكم واحد الكلمه، انا ما كنتش باغي نضرب في هاد ولكن من تناقشت انا وخويا فايد، صمد خصهم يبغوا يعرفوا صمد. انا دابا يعني انتم واخدين عليا واحد الصورة زوينه، انا راه زوين وظريف وبخير، ولكن راه كان فيا شي حوايج انا خايبين، ماشي غادي نشكر لكم راسي نقول لكم انا مزيان، انا راه ما كنتش مزيان، ولكن الحمد لله تصلحنا وقدينا واحد الطريق زوين، وتنتمنوا من الله يغفر لنا ويغفر لجميع المسلمين يا ربي امين. والدراري غادي نخليوكم تسناونا الجديد انا وصمد، تحياتي، الله معاكم، هجموا تحياتي لكم. الله يسهل.